ملا شيف ترجع لكم رمضان السنة avec beaucoup de surprises. وجديد السنة مانيش باش نكون وحدي، باش يكونوا معايا deux invités مغرومين بالكوجينه باش يعاونوا les chefs نتاعنا على دبارة شقان الفطر والسحور زاده. ملا شيف، انت شيف. دبارة رمضان السنة خليوها علينا في ملا شيف. تتفرجوا في برنامج ملا شيف كل يوم في رمضان مع 4 متاع العشية على قناة الحوار التونسي.